حتى داك الشيء، لان هي في الوقيته اللي كانت معايا في شهر العسل باش بدات شي حد ما قلل عليها شي واحد الحياه، كلشي مهلا فيها. جات لهاد البنت هذه بغات تعدى عليها، قالت لها شيماء حق حق، وشيماء اسمها شيماء جابر، صدر عليها بنت جابر ما سميتهاش حق حق. والثاني حاجه. يا خويا، على جات عندك السلامة يا خويا، مالك؟ وانا ولدي وجدت ليه المفاجات، وملي غيكبر تا يكبر، واش غيكبر بعدا؟ قال لك 1500 درهم راه كيكبروا بها ثلاثة العائلات. من نيتك اخويا؟ تفرق السبوع وكل يوم حكا 1500 درهم تيكبروا بها ثلاثة العائلات. فين شتيها اخويا؟ فين شتيها؟ قلت يقهروا بهم عائلة ب 1500 درهم تتقهر تتجوع في كرشها. لا، 1500 درهم راه عندها ثلاثة الزيادات، وانت كنتي كطالب انها تولي 400 درهم. انت فرق السبوع على عباد الله وتسنى انت الدعم. وهذا شوية من داك الدعم اللي كيجيك، شوية ديك الفلوس اللي جمعتي دابا مع شيماء. وحتى هي اختي ولات تعايرنا اختي، ها هي حتى هي ولات تعايرنا وقالت لك نوضوا سيروا تخدموا وما تبقاوش اللي عندها شي سداري حافره وضربوا السرويات. انت كضربي السرويات؟ مازال شحال دبرتي عليها مع خونا سيري. وكنموت على ولدي وكنصيفط ليه السبرديلات ب 4000 درهم او 2000 درهم 3000 درهم. انت عاطي عام، عاطي 2 المليون، هما كاملين 2 المليون، 19000 درهم وشي حاجة. ما كتحشمش، ما كتمرقش. والسيد راه عندك داكشي بالوثائق، قالك غندير التشهير، والسيدة خرجت كتستنجد صافي. بغيتي يفرق السبوع خصو يعطيه شي سبية حتى هوايا، راه قالت لك جده، قالت لك غير ربع، فهمتي؟ لا كون راجل ملي طلق ما طلقش معاه ولدك. كنموت على ولدي، ولدك راه ما عندوش سنان، ما عنده باقي ما عنده سنان الحليب، خاصو عملية. وجوج المليون ما عرفتش شحال، حكا 4 المليون، حكا سبرديله، حكا شكاره ب 4000 درهم. كاين شي شكاره ب 4000 درهم الدريات؟ وهي غتكون، ولكن راك ما شاريهاش، فهمتيني؟ حيت كون كنتي كتشري لي شكاره ب 4000، الدلائل جبد لينا خويا الدلائل اللي عندك. عاطينا لسيد الهضري الشفاوي الله يداوي، صافي زنقاتك، كنتي داير فيها الملياردير مليونير ما عرف شنو، وليتي ملي خرجت لك هي ولات كتقول لك النفقة حقك يعطيني غير 30 وبزز باش تداعش معاك وكل شيء، عاد باش كتعطي ديك 30000 ريال في الشهر. 30000 ريال في الشهر راه والو، راه والو عباد الله. راه المراة ملي تتخلي الوليدات لباهم ولا شي ولد لباهم راه ما تقدرش تعطي، راه 30000 ريال لا شيء، راه لا شيء. يعني انت بغيتي هذيك المراة تخرج، جاب الله الحمد لله ان عندها مهمتها وعندها امها، عندها مناش تعطي لك الوليد ومناش تعيش ديك المراة، والوليد مريض صاحبي وانت جالس تفرق في السبوعه تعطيها على البراني، خلاها تعطيها على البراني كيولي بوعزه. خلاص هي سيري تعرفينا، سيروا ديروا حياتكم ونضربوا نقلبوا علاش كان حد ديروا شي ما نشدكم نلعبكم على نص مع الصغير نتوما معاكم. ايوا اختي عايري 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 عايري، راه حنا مازال خلاوها بكره تندم يا جميل. دابا اخبارك يجيبوها الاخرين، خلاوها دابا نتفرجوا. ايوا حنا شوفي، حنا نقول لك واحد الحاجة، حنا ما نتمناوش لك الشر، نتمناو انك هاد السيد تفكي معاه. ويلي السيد راه ولا يبلوكي ولا يتحكم ليها في ال compte ولا ضبطات عليها، لكن على الربحه جابتها. ترى ما يمكنش الدريات، انت شوهاتك، انت ما كتصرفش على ولدك. قلت لي انت ملي كنتي الصراحة قلتي كي كانت كتحمق، شي وحدين كيقولوا احسن من شيماء. الدريات راه لا مجال للمقارنه، لا مجال للمقارنه. حنا ما قلناش شيماء خايبة، ولكن السيدة راه لا من جميع النواحي. فهمت انا كيفاش كانت كتقرا حكا في la fac، واش السيد راه لا علاقة لها حتى بالقرايه قسما بالله، وتقولها كلمة تقولها والو والو، يعني ديال شي حاجة اللي كتحسي بها زعما انها والو. اختي انا ما عرفتش. وهذا ملي قال هي حرمتني من ولدي، واش انا ندير ولادي اللي ما عرفتش شنو هو، كتقول لي ان شاء الله ان شاء الله. يا ويلي اختي زعما تتيا كيتي مثل الحيين. خاصك تحسي بالاب ملي كيكون كيديرش الدور ديالو. يعني الاب ديالك ما كانش كيشوفك كاع، وهذا حتى هو ما كيشوفوش. ها هو الوليد عنده 9 سنين شايفو جوج مرات في حياته، فهمتي؟ انت اكثر وحده في هذا العالم خاصك تحسي بداك الوليد، فهمتيني؟ ولكن اش غنقول لك، وشوفي دخل عليك كحل سحل، عمر شي حد كان كينتقدك، حتى من الناس اللي كانوا كيدافعوا عليك ولاو كينتقدوك. دابا هو راه كيصيفط السبوع دوك الناس اللي كي نقولوا زعما باش يدير الناس كيدافعوا عليه. وانت دخل لينا الحسن الثاني ودخل لنا محمد السادس والوطنيه، انت شنو العلاقة بمحمد السادس بالحسن الثاني بالنفقة؟ محمد السادس كون ما عصر قرانك كون راك ما تحط ريال. والله اللي ما خلص ما كاين غا حبيب بيس. فخباركم انا ما غاديش ندوي على اوروبا كامل، ولكن ندوي على ايطاليا. يا والله واش خدم لك noir وما خدمش لك سميتو، والله لا صورتي منه حاجة. اما راه في المغرب خدم بوراقك، خدم ماشي بوراقك، تخلص ولا الحبس، دخل الحبس، خلص الحبس، دخل تاكل العدس. حبيب بيس هادي ديس. ولدتي الدري، ما سوقناش، شغلك هذاك، حط النفقة. ما ملكتيش باغي تعطي 400 درهم، 400 درهم ديالاش؟ تشري هذيك المراة مسكينه، تشري قلبه تشنق بها راسها. اويلي راه ما يمكنش 400 درهم، راه لا يعقل. قال لك شيماء، وديك المراة قبل ما تخرج مرتها، شيماء غتعيش في النعيم، غتعيش في العز. وشيماء عرفتي ديك اللي تسلطت على راسها، هي بغات، هي طغات. انا مفتخر براسي، وصلت 23 عام وما مصاحباش. واحد الدريه كتبت لي حيت كنتي كتحمقي في داكشي. وانت اول واحد جا صافي، جاي اصلا غير طامع في ال compte اللي عندك، جا نيشان شنو ما شنو ما كاين عا القميع كيعطيك على الراس. خاصك تسمعي الهضرة وتحدري، تحدري راسك، فهمتي؟ وليتي كتباني قدامو منبطحه منبطحه، زعما راه حكام وحكام. وكانت مع بواتنا وجدودنا اللي ما كانش المراة كطل حتى تشرجم، وكان الحيك، وكانوا العيالات كيلبسوا الجلابه والقب ديالو، كيديروا النقاب، ماشي النقاب تاع دابا، داك ماشي ديالنا. كانوا شحال هادي تيشدوا بحال ليزار تيساعدوا بسميتو بالحزام. راه في شي مدن راه كان عاد لهنا لهنا، واحد مزوج بك اصلا على قبل التيك توك، اصلا على قبل باش جايب ليها الكسوات مع الريل، وجايب ليها هو اللي كيلبسني، هو اللي كيدير ليا، هو جالس معاها ومشمئز ما حاملش راسو، عيا فيها، عي contrôler فيها. شفتو قسما بالله الا شفتو تصاور مع مرتو اللي والد معاها، غتلقاو انه ما كانش مشمئز منها، ما كانش ماشي بحال دابا ما حاملش راسو. فهمتوني الدريات اش بغيت نقول لكم؟ حنا كنميزو كنعرفو بزاف ديال الحوايج. اش خلاو السيد تيبان لك انه اش خلاو المصريين قرفان، فهمتوا؟ انا والله ما تنعيب على سميتو، يعني كانت تقلب على دري قريب ليها في السن، قريب ليها في كل شيء، فهمتوا؟ باش ما يشمئز منها. هذا راه مبيعكك، هذا راه جاني انايا داك الالوان متخفيه، خلات لي واحد الدري يقول في التعليق والله ما عرفت اختي، ما عرفتش واحد لابس الشورت مشبك والريوسه ديال البزاز وتيبانو، ما عرفتش اختي واش جيب لكم هادي، ماشي هادي، سمحوا لي. جيب ليها معاه الكساوي معرين من بلجيكا، جاي ناوي باللي انه ي profiter فيها، سمعتوني؟ هو هادي المتجود حتى هي كان طامع فيها، هي اللي عند امها ومفشه وفرش، هو خدا الدار من عند امو، هي حقتها لي فرشيها، شرات الطوموبيله هرسها ليها، يعني ما كيمشيش، ما كيتجوجش غير هكاك. كتبان ليه الهمزة تيبدا زعما تيمثل عليهم الحب والغرام، هو راه ما تيبغيش راسو، راه اللي تيبغي راسو راه ما تيحطش راسو في هاد، تيولي ضحكه قدام عباد الله. طلقت من السيدة ماشي مشكل، حقك تزوج 100,000 مرة، بالحق ولدك تصرف عليه، راه كيقول حق لا راه كيصرف عليه، لا كانت كتاخذ حتى كيبغي يدخل المغرب هذا كيخلص لها، والسيدة 6 سنين ما عطاهاش ريال تجمعت عليه النفقة. او لا السيدة كون ما كانتش عندها ديك الشويبينيه مسكينه ديال امها، فين تمشي؟ تولي فريسة هاد اللي يسوا اللي ما يسواش. ايوا كاع اللي كيدافعوا على ماشي كيدافعوا، انما باغيين حق داك الدري. وعلاش خرجت حتى لدابا؟ من حقها تخرج دابا وتشوهو، السيد ما كيصرفش على ولده، واش ولدها غا هي؟ راه ولده هو وياها، مسؤول منه، يعني الطفل اللي مسؤول منه هذا مسؤول عليه. سمحوا لي، واش باغي الدري يضيع حقه؟